كلنا عاوزين الفراخ بتاعتنا توصل لوزن فوق ال2 كيلو ونُص وال3 كيلو. أنا بقى النهارده هاقول لكم إزاي توصّلوها للأوزان دي في أقل وقت، وكمان بدون خلطات ولا وصفات ولا أدوية ولا أي حاجة خالص، بس لو عملتوا اللي أنا هاقول لكم عليه النهارده. فتابعوا بقى الفيديو للنهاية، عشان النهارده في 5 أسرار هتخلّي الفرخة بتاعتكم تكبر بسرعة الصاروخ، هتجيبوا الوزن اللي أنتم عايزينه بسهولة جدًا وبدون أمراض، وحاجة بُصّوا هتاخدوا دورة ناجحة إن شاء الله زي الفل. أهلًا بيكم يا حبايب يا أغلى أخوات في قناة خيرك في بيتك مع سمسمة. النهارده أنا مش جاية أقول لكم حطّوا عُشب إيه والّا هنعمل خلطة إيه ولا وصفات إيه، النهارده بقى أنا جاية أقول لكم أصول الصنعة، يعني الحاجات اللي معظم الناس مش بتتكلم فيها. الحاجات دي هي أهم حاجة يا جماعة في تربية الفراخ، الحاجات اللي لو عملتوا اللي أنا هاقول لكم عليه النهارده، الفرخة هتحوّل كل جرام علف بتاكله للحمة على طول، هتدّيكم أوزان تمام مع بس علف ومَيّة من غير أي حاجة تانية خالص، لا خلطات ولا وصفات ولا أدوية. يالّا بينا كده بس الأول نسمّي الله ونصلّي على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. خلّينا بقى كده نبدأ أول حاجة بالسر الأول، وهو إيه بقى؟ ثبات درجة الحرارة. احفظوا كده يا جماعة، الكتكوت من أول يوم الدفا بالنسبة له قبل الأكل والمَيّة. السر هنا بقى عايزة أقول لكم إيه، مش بس إن المكان يبقى دافي، إحنا مش دفّينا وخلاص، يعني شغّلنا أيًا كان إحنا بندفّي بإيه، فشغّلناه ودرجة الحرارة بقت مضبوطة، اللي هو الاستقبال اللي هو هيكون على 33 أو 34 تبتدي تنزل، خدوا بالكم لحد ما توصل ل26 في نهاية الدورة. مش هو ده بس اللي إحنا عايزينه، إن إحنا نكون مدفيين المكان، لأ، أهم حاجة هي ثبات درجة الحرارة، يعني السر إن الحرارة ما تبقاش طالعة نازلة، يعني ما ينفعش مثلًا الصبح تبقى 30 بالليل تنزل تبقى 20 والجو برد أنا هازوّد لُمَض، وبعد شوية لأ، أنا حسيت كده إن الجو حَر فأنا هاطفي اللمبة بقى اللي بتدفّي، فلأ يا جماعة التذبذب ده هو اللي بيخلّي الفرخة تصرف كل طاقتها والأكل اللي بتاكله عشان تدفّي جسمها، يعني بدل ما تحوّل لحم فتبتدي تدفّي جسمها، طب ليه؟ لأ، أهم حاجة إن إحنا نحاول نضبّط التدفئة بحيث إنها تكون مستقرة طول ال24 ساعة، دي أهم حاجة، حاجة مهمة جدًا، ونراقب حركة الكتكوت، دايمًا تكون عينينا على الفراخ بتاعتنا، مش بنحط لهم أكل ومَيّة ونسيبهم ونمشي، لأ، لازم نراقبهم، لو متجمّعين تحت اللمبة يبقى سقعانين، لو هربانين بعيد وعلى جوانب المكان اللي إحنا فيه بعيد خالص عن مصدر التدفئة يعني، يبقى كده هم حرّانين، لو منتشرين يبقى إحنا كده شغالين تمام والدنيا زي الفل، وممكن نريّح نفسنا خالص إن إحنا نجيب ترمومتر من أي بيطري أو محل بيع الكتاكيت، مش هندخل نجيب الترمومتر خدوا بالكم من الصيدلية البشرية، لإن في ناس كانت كاتبة لي تعليقات إنها دخلت الصيدلية البشرية وسعره غالي جدًا، لا يا جماعة الترمومتر ده اللي بيقيس درجة الحرارة بنجيبه من أي بيطري أو من المحل اللي بنجيب منه المكتب اللي بنجيب منه الكتاكيت بيبيعوه، مش هيكمّل 20، 30 جنيه ونريّح دماغنا وهنبقى نرتاح باقي الدورات، بس أهم حاجة ناخد بالنا لمّا نيجي نعلّقه، إن إحنا نعلّقه بعيد عن مصدر التدفئة، عشان القراءة تكون صح، ما نبقاش حاطينه جنب إحنا بندفّي بلمبة مثلًا، فنبقى حاطينه جنب اللمبة، أو مشغّلين دفّاية فنبقى حاطينه جنب الدفّاية، هيقرا طبعًا غلط خالص باقي المكان يعني، فلازم نكون حاطينه بعيد عن مصدر التدفئة عشان يدّينا القراية الصح. فده لمّا بنجيبه هنلاقي نفسنا إن إحنا مستريحين، لو إحنا عملنا بقى ثبات في درجة الحرارة ده، هتلاقي الكتكوت منتشر، وهتلاقي الكتاكيت كلّها بتاكل براحتها. تعالوا بقى ندخل على السر التاني. السر التاني هو الأكسجين والتهوية، ودي أكبر غلطة بيُقع فيها المربيين في البيوت، الناس اللي بتربي في البيت. يا جماعة إحنا بنخاف على الفراخ من السقعة، فبنقوم بقى كاتمين المكان ومغطيين بقى لو إحنا مثلًا مربيين في كرتونة والّا في عِشّة، نغطي بقى بالبطاطين وبالبلاستيك وده غلط كبير جدًا، لإن الفرخة برضه عشان تكبر محتاجة إنها تتنفّس وبتتنفّس إيه، أكسجين، لازم يكون في أكسجين نقي. الكتمة دي عليهم الزيادة بتزوّد غاز الأمونيا، بتتعب عين الفرخة، بتتعب صدرها، تلاقيها بدأ يظهر عليها صوت الضفدع وصدرها بدأ يحشرج، عينيها بدأت تدمّع، أول ما تظهر الأعراض دي تعرفوا على طول إنها قِلّة تهوية. ده بيخلّي سحبها في العلف يقِل، ما بتاكلش، يعني ما بتبقاش شهيتها مفتوحة، وبتلاقي إنها تعبت، ولمّا بتتعب وزنها على طول بيثبت وبيقِل. يبقى التهوية الصح بقى إن إحنا نعمل إيه، نفتح فتحة صغيّرة كده من فوق، شباك ما يكونش مثلًا شباك قبلي، ما يبقاش جايب هوا، بعيد عن أي تيار هوا مباشر، عشان نجدد الهوا. لو في شفاط نفتحه شوية نجدد الهوا، يعني أنا مركّبة شفاط باشغّله شوية كده كل يوم، مع إني أنا مهوية كويس، وعارفة إن المكان متهوي كويس. بس الشفاط كده ما بيجيبلهمش هوا مباشر، وبيجدد لهم الأكسجين،
فما فيش شفاط هنفتح كده شباك قبلي أو ما نبقاش مكتمين عليهم أوي، نخلّي كده في نَفَس يجدد النَفَس بتاعهم ويجدد الأكسجين علشان الفرخة تفتح معانا كده وتكبر كده ويكون جسمها كويس، ما تلاقيش إن هي تعبت برغم إن إحنا مدفيين ومقفلين وتلاقوا إن هي جالها برد، ما هي جالها برد برضه من الكتمة. طيب تعالوا بقى ندخل على السر التالت. السر التالت ده برضه مهم جدًا وناس كتيرة أوي، أوي بتغفل عليه. بُصّ أنا كل اللي باقوله لكم ده والله غلطات الناس بتقع فيها وهي مش واخدة بالها، هي الفراخ ما بتكبرش ليه، وتقول برضه عملنا خلطات وبرضه الفراخ مش بتكبر. في ناس بتحط لمبة واحدة بس مثلًا في نُص الأوضة، أو إحنا هندفّي فبنحط لمبة في نُص الأوضة، أو إحنا مدفّيين بأي حاجة فحطينا لمبة واحدة بس، بس المكان كبير. باقي الأركان يا جماعة بتبقى ضلمة، والكتكوت بطبعه هو بيخاف من الضلمة ومش بيشوف كمان في الضلمة. وكمان عايزة أقول لكم إن الفراخ البيضا دي فراخ كسولة، كسولة جدًا يعني، فمش لا هي هتروح للعلافات اللي في الأركان ولا المكان الضلمة ده هتلاقيه إن هو فيه فراخ رايحة تاكل، فهيفضلوا زاحمين نفسهم تحت الإضاءة، يعني هتلاقي دايمًا، دايمًا متجمّعين وعاملين زحمة تحت النور، الزحمة دي بتخلّي الفراخ تعرق وتتعب، والضعيف منّهم ما بيعرفش ياكل، فهتلاقوا في تفاوت أوزان، اللي عرف ياكل كبر والضعيف أهو قاعد مكانه بوزن قليل. يبقى الحل إيه طبعًا؟ إن النور يكون مغطي كل شبر، كل مكان تلاقوا إن الإضاءة ماشية مضبوط في كل مكان، بحيث إن في أي وقت الفرخة كده تفتح عينيها تلاقي العلف قدّامها تقوم تاكل وتكبر، وتكبر معانا في الوزن. الحاجة دي مهمة جدًا، جدًا، ناس كتيرة جدًا بتغفل عنها. خلّينا بقى ندخل كده على السر الرابع. السر الرابع مساحة التحضير ومساحة التربية. يعني إيه؟ كل ما الفرخة تكبر، كل أمّا نحتاج إن إحنا نوسّع لها، وهُم صغيرين بنبقى حاطينهم في مكان أصغر يعني مقفّلين عليهم كده المكان إن هُم يكونوا مش مكان واسع، وبعد كل أمّا تبتدي تكبر، كل أمّا نبتدي نوسّع لها شوية. خدوا بالكم بقى ما نحطّش عدد كبير عشان أنا عايزة أربّي عدد كبير في مكان قليل، الزحمة هي العدو الأول للوزن. طول ما في زحمة عمر ما هيبقى في عندكم مش هيكبروا والله وده عن تجربة مش هيكبروا، بتسبب سخونية في الفرشة، بتنقل أمراض بسرعة، الفرخة القوية هتلاقيها بتضرب الضعيف عشان الأكل، ما هم بيتخانقوا على الأكل، فهتلاقي الضعيف ما عرفش يوصل للأكل، فهتلاقي عندك أوزان متفاوتة جدًا، فلازم كل فترة نبتدي كده نوسّع للفراخ وندّيهم البراح اللي يخلّيهم يمشوا ويتحركوا وياكلوا، وكل واحد فيهم يعرف يوصل للأكل بسهولة، لإن الحركة يعني حركتهم والوسع بتفتح شهيتهم أكتر. طيب أحُط قد إيه بقى عدد عشان بقى أبقى أنا كده يعني ماشي بقى مضبوط وماشيين إحنا كده تمام؟ عايزة أقول لكم طبعًا إن تربية البطارية بتختلف خالص عن تربية الأرضي في حيث من حيث الأعداد يعني. كل متر مربع في الأرضي بيشيل 10 فرخات في الشتا، وبنقللها شوية نخلّيها 8 في الصيف. طب بالنسبة بقى للبطارية، وكمان عايزة أقول لكم على حاجة، الأرض لو أنتم يعني مضبّطين الدنيا في الصيف و في خلايا تبريد أو الجو كويس، يعني الجو اللي هو المضبوط بتاعهم، مش الجو الحَر أوي يعني وكده، يبقى خلاص ممكن تخلّوها لحد 10، إنما ما فيش يعني خلايا تبريد وما فيش الجو اللطيف، يبقى إن إحنا نخلّيها 8 أحسن حاجة علشان الفرخة تكبر ويكون ليها براحها، وما يبقوش مسخّنين بعض وتاكل كويس وتدّينا الوزن اللي إحنا عايزينه. طب البطارية المتر المربع بيشيل 20 فرخة أو 18 فرخة، ليه بقى؟ لإن الدور في البطارية بيبقى نُص متر مربع، لإن هي عبارة عن متر في 60 سنتي، فبتدّينا حوالي نُص متر مربع، الدور بيشيل 10 يبقى لو إحنا عملنا دورين هنشيل 20 عملنا 3 أدوار هتشيل 30 فاهمين إزاي؟ كبّرنا مساحة البطارية خلّيناها متر في متر، يعني متر مربع اللي هي هتبقى متر في متر فدي كده هتشيل 20 فرخة. ليه بقى؟ لإن هُم كمان عايزة أقول لكم هُم ليه بتبقى أكتر في البطاريات، علشان هُم بيشربوا من النبل زي ما أنتم شايفين كده النبل اللي متعلق، العلافة بتكون برّه، وعلى فكرة كلّهم بيعرفوا يوصلوا لإن بيبقى في فتحات في البطارية، كلّهم بيعرفوا يوصلوا للبطارية في أقصد للعلافة وللعلف، فبالتالي هتلاقيهم كلّهم بياكلوا زي بعض، وكلّهم عارفين إن هُم يوصلوا ليها، فما فيش مساحة بتبقى بتتاخد من المكان للسقاية وللعلافة زي الأرضي، الأرضي إحنا بناخد مساحة عشان نحط العلافة ونحط السقاية، فبنقلل من الأعداد. تعالوا بقى للسر الخامس وده بقى الأهم ومهم جدًا وبرضه ناس كتير أوي بتغفل عنه، عدد السقايات والعلافات. مش معنى إن إحنا عندنا 50 فرخة والّا 20 فرخة والّا 30 فرخة نحط لهم علافة واحدة وسقاية واحدة ونخلّي بقى الفراخ تقعد تتخانق بقى مع بعضها، لأ إحنا كده بنظلم الفراخ الصغيرة، الكبير هيفضل ياكل والضعيف هيفضل ضعيف لحد أمّا يسرد منكم بقى ويبقى سردة، سردة يعني بقى ضعيف ما بقاش مش جايب وزن، وزنه بيُقف. فلازم نوفّر عدد كافي بحيث إن إحنا لمّا نحط العلف الكل نلاقيه ياكل في وقت واحد، ما حدش يفضل مستني دوره، فده اللي هيخلّي الدورة كلّها تطلع مَيّة واحدة أوزانها كلّها تكون متقاربة وتكون أوزانها كلّها ممتازة، ليه؟ الكل خلاص كَل زي بعضه.
والله يا جماعة لو مشيتوا على ال5 خطوات اللي أنا قُلتها لكم دول وطبّقتوهم كده بدقة، أوعدكم إن شاء الله بإذن ربنا إن أنتم هتشوفوا أوزان ما كنتوش تتخيلوها، بمَيّة وعلف بس، من غير أي حاجة تاني، بس هي الأساس في تربية الفراخ هي التربية نفسها، يعني لو عملنا كل ده هتبقى الدنيا زي الفل، بأقل مجهود وبأقل تكلفة وبدون أدوية ولا خلطات. بس برضه مع ملاحظة حاجة معيّنة، إيه هي؟ نوع الكتكوت والعلف، يعني ما اروحش أجيب كتكوت الرخيص اللي بيتباع في الشارع، اللي هو الكتكوت بقى السردة ده، أو كتكوت فرزة تكون فرزته مش تمام، وأقول أنا عملت اللي السمسمة قالت عليه والكتكوت ما كبرش، ما هو مش هيكبر طبيعي، حتى لو حطيتوا له خلطات إيه، برضه مش هيكبر، لازم يكون الكتكوت نفسه نوع كويس، العلف يكون نوع كويس مش سوقي، وما يكونش صلاحيته خلصانة، ما يكونش فيه سموم كتير، لو مشينا مضبوط مع ال5 حاجات اللي أنا قُلت لكم عليها دي، فإن شاء الله هتاخدوا دورات وأوزان ما كنتوش تتخيلوها من غير ما تتعبوا نفسكم خالص. لو بقى استفدتوا من فيديو النهارده وشايفين إن القناة كده بتقدم لكم معلومة مفيدة، ما تنسوش بقى تدعموني باللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، عشان التفاعل ده يا جماعة هو اللي بيخلّيني إن أنا أستمر وأقدم لكم أكتر وأكتر. أشوفكم على خير يا حبايب القلب في فيديو جديد إن شاء الله من خيرك في بيتك مع سمسمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.